السلام عليكم متابعين صفحة مديد فلوق. اليوم جيت عند واحد السيد الله يعمرها دار، جيت عند السي عبد الله، هو يقدم لكم راسو. السي عبد الله، السلام عليكم. السلام عليكم، انا سميتي عبد الله اختي الفاع، العمر ديالي 24 عام، المهنة التجارة ان شاء الله. المعاناة اللي كتلقى فيهم؟ الواحد المعاناة اللي كاين عندك، الواحد المعاناة اللي كاين بغيت ماشي. اش غادي تباشي هادشي؟ يعني عيط البنات اللي يعاونوا. يعني ماشي انت بوحدك اللي كتستف الكروسه بوحدك وداك الشيء كامل؟ لا، السلعة مستفى هكاك. يعني السلعة مستفى وكتخليها مستفى وكتباشيها، يعني غير كتباشي الطبلة ديالك صافي مزيان. هذا السي عبد الله. كتزيد كديها بالموطور. كتجرب الموطور. يعني كيباشي الطبلة ديالو، كيركبها للموطور وهو غادي للدار. يعني تبارك الله عليك اودي السي عبد الله، ما عندي ما نقول. ما بغاوش كاع، كاين اللي حسدك على هاد البلاصة. كاين اللي تيقول لك حيد من هاد البلاصة هادي. وقع ليا شحال من بلاصة وقع ليا. شراو عليك من البلاصة. ماشي واش مخازنيه ولا غير بنادم؟ غير بنادم ايها الناس، ماشي تجي كاع ديال. لا حول ولا قوة الا بالله. بنادم دابا واحد مع واحد مع اللي ماشي ديالو، واحد غير مع الناس. التجارة شوف، كاين اللي كيدوم فيها، كاين اللي ما كيدومش فيها، كل واحد وصبر. على حسب الصبر خصك. انا براسي ملي كنلقى كتشد مع شي واحد، كيشد مع جدي ولا شي واحد اللي كتعصب، كتجلس مثلا كنجلس سيمانه كنخرج حسب باش ما الضغط ديالي انايا، بحال باش ما نخسرش معاك نبعد منك. شحال فاش خرجتي في المدرسة؟ خامس. خامس. شنو هو المشكل اللي خلاك تخرج من المدرسة؟ كدير كدير كدير. كسول كسول. الله انا كسول. كسول وصافي، ياك؟ قول كسول. قلتي لي قبيلة واحد اللاعب في المنتخب سميتو حكيمي، كنتمنى انك تتلاقى معاه، ياك؟ والله. يعني السي عبد الله الحلم ديالو هو انه يتلاقى مع حكيمي لاعب المنتخب الوطني، انه يتلاقى معاه ولا يحضر في شي مباراة، يعني يحضر في شي مباراة، يتفرج في المدرجات، وكنتمنى ان شاء الله يتحقق ليه هذا الحلم ديالو. وتحية لكم المشاهدين، يعني تحية للمتابعين صفحة مدينة فلوق، وكنشكركم بزاف. تحية لكم المشاهدين المتابعين، كنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، تبارطاجيو هذا الفيديو وتخليو like وتخليو شي تعليق مزيان. وتحية لكم والسلام عليكم. سي عبد الله كنشكركم، الله يحفظكم.